شقد. ايش اسوي؟ انا جيت اكد عليك. خوش. من يجون الشرطة؟ قلت لهم معيوف ما شفته. ما شفته. عميت النمس. اسم الله. عيونها شمال عميت. وياك هذا جا غير تشذبي؟ حرام تشذب يا ابن عمي. جا ضيعة. جا شذب حرام. الحب مو تضحية. تضحية. شفتوا مو تحبين؟ اموت عليك بعد الواحد. ضحي على ابوي. انت كذبه روحي للنار انا ضل عدل. جا شلون؟ خوش يا ابن عمي. عشان شكرك. قلت لكم معيوف ما شفنا صار سنة طاردينه. طاردينه. خوش. ما اريد بالعشيره. اشرب عرق. اسوي كذا. ابن عمي زلمة الاشقى ما يشرب منكر. جا غير سلبي. سوالي كذب. وش بالمنكر؟ وش بالمنكر؟ ما طاردينه ما اريده. اي ما مو ادمي. مو ادمي. تجي الشرطة تلقي لي معيوف وينه؟ اقول لك يا ابن عمي معيوف وقال لي كذبي وروحي للنار وانا اتضحي على موتي والحب تضحية على وشك. اقول له ما يعيب وقال لي لو اشوف الشرطة ومشتوت علي يا ابن عمي لا تقولي لهم انا شوفه، قولي لهم طاردينه صار سنة يشرب منكر. كذب. الحمد لله والشكر. الحمد لله. طلب صغير رحمه على والدي. انت لا يا ابن عمي. ما لحم جبوري مال ما كان. شو لك يا ابن عمي؟ اريد افتح لي نافورة هنا. عبيش عبيش. قاعد ابو اسماعيل جوش هو. قال لي اجى ابن عمي وقال كذبي ولا تقولي لهم انا جوا. لا وش مدري. شلون ايش مدري؟ لا تحكين ويا صخر. كاسن مش كبرى. تعبر عليها هاي السوالف. ما تعبر؟ سمعيني زين. ابوك حرقه. لا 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 واحد. لا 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 تعبر طبيعي. عندك سلاح بغداد؟ مالك؟ العدل ايش بس سلاح بغداد؟ العقل. سمعيني زين. يا ابو اسماعيل. قولي له معيوف وينه؟ اقول له جوا. ابويا شو اسم هاي؟ اريد انتحر.